احمد البشير راد علي باخر حلقاته ببرنامجه اكس ومربع. راح نشوف الحلقة ونتكلم عن الموضوع. هاي هي المقطع اللي نريد نتكلم به. انتم كل شبوك، بس اكو سلسلة مراجع وقيادات شغلها حمايتنا. طبعا هو يتكلم عن المشاكل اللي صارت بين الحدود السورية العراقية. بس هو انا قد اتفهم ليش هذا الجندي هيك يقول، لانه مرات من واحد تافه يغلط ويفشر ويهدد. احنا دائما يا احمد البشير كنا منتظرينك على كلمة الحق ولا تدلس. انت الان تتكلم وتقول انه هذا الجندي سوى هذا الفعل انه يريد يطب سوريا لانه بطرف ثاني يحرض على هذا الموضوع، وهذا الكلام غير صحيح. راح نبين تدليسك للاسف يعني، وبعدين راح نشوف يعني انت صادق ولا لا. فعندك خيارين، لو تلبسه وتحكي ويا كبيرة، لو تعاتبه وترد عليه، وهذا راح يخليك بنفس المستوى انت وياه.